السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. ما شاء الله أجواء جميلة، فيها طش مطر ما شاء الله، نسأل الله ينفع به البلاد والعباد. لكن يا أخواني، في موضوع مهم ودي إن الموضوع هذا يصل إلى كل مسلم ومسلمة ويتشربه عقله ويفهمه جيدا، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم أرشدنا إلى أمر مهم. ما هو؟ قال: لا تحقرن من المعروف شيئا. لا تحقر من المعروف شيئا. يا أخواني والله فيه امرأة دخلت الجنة بتمرة. شفتوا حبة التمرة وش كبرها وش تعادل؟ حبة تمرة ما أعطتها ناس بعيد ولا فقراء، أعطتها لبنتها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله أوجب لها بها الجنة وأجارها بها من النار. تمرة. يعني لا تحقر من المعروف شيئا. يأتيك الشيطان يخذلك عن بعض الأعمال الصالحة، تقول لازم أعمل أعمال جليلة كبيرة. لا يا أخي، أنت اللي في مقدورك افعله. الصدقات يسيرة، آيات من القرآن 3-4 آيات تراها نعمة خير وبركة. تسبيحات 5-6 تسبيحات، 4 مرات استغفار، تراها نعمة، تراها تقربك إلى الجنة، تراها تجيرك من النار. هذه وصية حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، يقول لك: لا تحقر من المعروف شيئا، وبهذا المعروف وإن كان حقيرا ستدخل به الجنة بإذن الله إذا كانت نيتك خالصة لوجه الله جل وعلا. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لصالح القول والعمل.